white beets, roasting broccoli. Fuck vegans, yo. قسم الفيجنز على البروكلي. قسم البروكلي على الفيجنز. Get it, Sam? Oh. Fuck vegans, yo. Check out this home. قسمك يا بروكلي يا ابن الشروطة بتزاز وحلمات أمك يسو غنطوطة يا بروكلي أمك بتعشق نطري ناكك فتوتك 201 مصري تاخد المحفظة ولا تاخد المناديل عشان قسمك كله برابير قسمك يا معرس يا بروكلي ضربت قسمك جامد زي بروسلي أمك شرموطة وده أمر ثابت حطف قسمك بزر فول نابت نكت أمك ببتاعي الجبار ده انت معمول من شخاخ الحمار هحط في كيس أمك إزازة دساني خش قولها تقلع يلو تستناني نكت أمك عالسجادة زبر في طزها تاتا تاتا لما تيجي تكلمني تشمر كمك روح يا شيخ يلعن دين أمك خرمك الصمك قد الفجوة يلا يا معرس يا ابن اللبوة عندك خرم اتنين تلاتة يا اخي قصمك يا ابن المتناكة الفيجنز بياكلوك مش بياكلوا لحمة يا اخي قصمك يا ابن الاحبة يلا ياض يا خوان يلا ياض يا بق قصم طعمك يقرف مش زي السجق قصمك يا معفن انا بحب اللحمة بعبصت امك في وسط الزحمة يلا ياض يا معرس يلا ياض يا سيس طعمك يقرف مش زي السيس امك لما تيج على طول بتندهلي اخدها ونكها بوانادي الاهلي نكت امك تحت المراية بعد ما شقطها من نادي الرماية امك لما بتهيج بتناديلي عشان اروح انكها في نادي الاسماعيلي قلت قسمك وقت الحيد ونكت امك في نادي السيل بصراحة انت يا بروكلي عيل بضين عايز اشتم اكتر بس استغفر الله العظيم والحاد والقرآن والانجيل امك بتقول على بتاعي جميل المفروض ما نشتمش عشان احنا في رمضان بس انا مش مسلم قسمك يا بضان قسم البروكلي قسم الفيجن yeah fuck yeah dude roasted fuck vegans nigga fuck him this is shit they're done y'all fuckers got owned ended his own career but we're not rappers though we're not rappers fuck that shit